نقعد نحكي لكم ان شاء الله. Mais voilà, donc ما غاديش نبقى نهبط معايا زين، شغل ما باقي نهبط معايا زين، mais parce que القطوطه les chats تاعنا وديناهم ال vétérinaire parce que نخافوا يقيسوها ولا يصوتيو عليها ولا، والدراري كيف كيف، parce que مسكينه مخلين لها deux poches، زوج جروح مفتوحين وفيهم les poches هادوك، donc مسكينه تتعذب بالسطر. Alors ما نقدوش كاع زعما même كي نحركوها ولا من il faut faire très attention، donc j'ai pas pu نجيب معايا زين، donc خليتهم مع باباهم. وعباكم قاعدة شتو، bon، تحسوا بيا كاع، تحسوا بيا parce que les parents c'est un truc، الام والاب c'est العمر، شغل الكبده، ولادكم وماليكم اغلى ما نملك. ربي يحفظهم ويشفي اللي مرض ويرحم اللي ماتوا، mais vraiment difficile. وسبحان الله، شغل بابا opéra في جونفيي وماما opérat في افريل.